السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعمل على شاكلته. قل كل يعمل على شاكلته. كل يعمل كل يعمل قل كل يعمل على شاكلته. قل كل يعمل على شاكلته. فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. أهدى سبيلا. فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح. ويسألونك عن الروح. ويسألونك عن الروح. قل الروح من أمر ربي. من أمر ربي. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا. أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. إلا رحمة من ربك. إن فضله كان عليك كبيرا. إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا. قل لئن اجتمعت
फिर से पढ़ें। على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. फिर से पढ़ें। ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. फिर से فأبى كفورا. وقالوا لن لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से। لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم. إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ومن يهد الله فهو المهتد. ومن يهد الله فهو المهتد. फिर से पढ़ें। ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه. ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه. ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما. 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 مأواهم جهنم
جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه وجعل لهم फिर से पढ़ना قادر لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا فأبى الظالمون إلا كفورا قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم फिर से पढ़ें मद को बराबर खींचे قل لو أنتم تملكون خزائن
رحمة ربي إذا لأمسكتم قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا फिर से पढ़ें फिर से पढ़ें सीधे होके बैठ के قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا وإني لأظنك يا فرعون مثبورا